Hello، راني جيت نحكي لكم شوية على حكاية ال dauphin، parce que décidit نديرهم لكم كامل في story à la une. هكا اي واحد حاب يروح لشرم الشيخ ولا يخرج يروح les stories à la une يلقى quelques détails على عفايس، les détails اللي انا شخصيا ما كنتش على بالي بهم حتى رحت لتما. نهضروا على الخرجه تاع ال dauphin. ال dauphin كاين زوج حاجات، كاين le spectacle يعني العرض تاع ال dauphin، دوك ندير لكم مونتاج نحط لكم، c'est un très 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 beau spectacle. كاين le spectacle وكاين انه تخيري تعومي مع ال dauphin. العرض تاع spectacle حنايا حسبوه لنا 25 اورو للواحد، c'est-à-dire كي تروحي مع كي تكونوا تما يجوا لكم يقولوا لكم par exemple تحبوا تروحوا للعرض تاع ال dauphin نهار الفلاني ويقول لكم السعر. c'était هذيك الضربة، دوك ما باش c'est un prix fixe ولا، mais 25 اورو للشخص تخلصوا باش تشوفوا spectacle تاع ال dauphin. اللي يحب يعوم يخلص 75 اورو باش يعوم مع ال dauphin، هذه c'est clair. كاين حاجة مهمة بزاف بزاف بزاف، انه interdit تدخلوا تليفونات معكم كي تعوموا مع ال dauphin. علاش؟ parce que هما اللي يصوروكم، وباش هما يصوروكم ويبيعوا لكم تصاور par la suite ويبيعوا لكم les vidéos. La vidéo اللي يبيعوها لكم، يبيعوا لكم une vidéo فيها كاع، parce que العومه مع ال dauphin فيها 15 minutes، 15 minutes يدخلوا جينا كيما انا رحت انا وشهد، دخلونا انا وشوشو ونعوموا مع هذا ال dauphin. واسمو شهد؟ نسيت اسمه، علاء ما شفيتش اسمه، نسيت اسمه، بعد نشوف la vidéo ونقول لكم اسمه. Donc كي يمدوا لك la vidéo اللي فيها un quart d'heure، فيها شغل هذيك la vidéo فيها واش عمت انا، واش لعبت مع ال dauphin، واش لعبت هي. La vidéo يحسبوها 45 اورو. وشنو تقدروا تنيغوسيو؟ La photo يحسبوها 8 ولا 7؟ 8 اورو كي يمدوها لك numérique، ياك كان يخرجوها لك 11، c'est-à-dire يديفلوبيوها لك، يمدوها لك تصويره 11 اورو. هذه هي. Donc باش ديروا في حسابكم باللي راكو حين تخلصوا 75 euros، mais une fois تدخلوا انايا شوفوا tellement زعفت. Tout ça c'est négociable. C'est négociable bien sûr، لا négocié tout، mais انا زعفت من قلبي كي ما خلاونيش ندخل التليفون. قلت لهم والله ما راني شاريه الفيديو. هيا انا déjà اصلا كي رحت، كي حبيت انا نعوم مع ال dauphin، حبيت une expérience ليا، parce que انا ça a toujours été un rêve pour moi depuis que j'étais toute petite، نموت على les dauphins. Donc ماشي باش نصورها ولا ما نصورهاش، la mémoire هذه تقعد لي في راسي، شغل c'est ce que je voulais. Mais من بعد كيف تخرجت وشفت la vidéo، ما نكذبش عليكم j'étais tentée. Donc c'est هما شوفوا دايرين une stratégie وخارجين فيها. Donc c'est vrai que تقول ما نديش، mais une fois تشوف les photos شابين وتشوف، obligé تشري. Mais faut juste باش توجدوا روحكم، هذه هي le tout. Mais sinon c'est une expérience هايلة بزاف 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 بزاف. ما تعوموش مع ال dauphin وحدكم، يكون toujours المدرب ديالو تما.